اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. ازيكم يا احسن متابعين في الدنيا، عاملين ايه؟ وحشتوني جدا ولسه بتوحشوني، وانا ببقى فرحانه جدا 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 وانا بصور معاكم. معايا النهارده كده كيلو من اللحمه الحمراء، وحطيت عليها، لقيت عندي كده حتتين من الليه، قطعتهم كده وحطيتهم عليها كده. ماشي، تعالوا نشوف النهارده كده هنعمل ايه باللحمه الجميله بتاعتنا دي. هنركنها كده على جنب ونجيب الكبة. معايا كبة كده، ومعايا 4 بصلات بالشكل ده. يعني كبة ومعايا 4 بصلات، ماشي. ومعايا قرنين من الفلفل الاخضر، ومعايا قرن من الفلفل الاحمر. ملقتش فلفل احمر، كان عندي فلفل احمر في الفريزر، طلعت منه كده قرن كده وحطيته. ومعايا هنا فصين من الثوم. هضرب الكلام الجامد ده كله مع بعضه ونرجع. البصل بتاعي بقى بعد ما نعمته كده، انا عايزاه خالي من الميه تماما. انا عايزه العصاره بتاعته بس، يعني البصل المعصور بس. طبعا اللي محمره كده انتوا عارفين الفلفل الاحمر هو اللي محمر البصلايه كده بالشكل ده، ماشي. يبقى انا كده معايا العصاره بس، عايزه البصل اللي هو الايه الخشن بس. تعالوا كده بقى نشوف ايه التوابل اللي احنا نحطها. معايا دلوقتي بهارات كفته، معايا ال7 بهار، معايا بابريكا، معايا فلفل اسمر، بالشكل الجميل دوت كده. وحطيت كده معلقتين من النشا، وكيس من الفيجيتار، ومعلقه من البيكنج باودر. وتعالوا نشوف هنعمل ايه تاني. بحط عليهم بقى يا جماعه الايه العصاره بتاعت البصل بتاعتي الخشنه، ماشي. يعني بحط عليهم البصل الخشن، وبرجع تاني احطهم في قلب الكبه. وبرجع احطهم بقى ده كله في قلب ايه في قلب الكبه تاني، عشان يدوني النعوميه كده مع حته الليه ديت. واروح فرمهم تاني كده في قلب ايه في قلب الكبه بتاعتي تاني كده. تعالوا نشوف دلوقتي هنعمل ايه. احطهم في الكبه واضربهم وارجع له. تعالوا يا جماعه نشوف كده بقى بعد ما عملناها. بصوا انا عايزاها تبقى فيها خيوط زي كده. شايفين اللحمه بتاعتنا فيها خيوط ازاي؟ انا عايزاها كلها تبقى زي كده. ليه بقى؟ عشان ما تفكش منك. شايفين الخطوه دي؟ يبقى انا ضربتها مرتين في الكبه عشان ما تفكش منك خالص، ماشي. معايا دلوقتي ديت الميه اللي نزلت من البصل، وكان فيها توم وكان فيها فلفل. هحط دلوقتي عليها نقطتين من الزيت اهو، واحط كمان عليها حبه من الكمون كده بالشكل ده. واروح جايه مقلبه الكلام الجامد ده كده مع بعضه بالشكل الجميل ده، واروح مصبعه بيه. تعالوا بقى نشوف نصبع الكفته بتاعتنا الجميله دي ازاي. معايا السيخ الجميل القمر دوت، ومعايا دلوقتي كده الخلطه الجميله دي، وبمسكها كده وباخد بيها اللحمه بتاعتنا اللي هصبع بيها النهارده كده بالشكل ده. ومعايا السيخ ده هو سيخ واحد اللي انا اصبع عليه، وبروح نازله عليه كده اهو. شايفين كده اهو؟ شايفين يا جماعه؟ وبعمل بقى علامات بايدي كده على اساس شايفين كده بالشكل الجميل ده. واروح جايه مصبعه الكفته بتاعتنا، وادي تاني صابع. شايفين
كده بالشكل الجميل ده، شايفين عامل ازاي؟ وبشيله كده واروح حطاه هنا جنب اخوه بالشكل الجامد ده كده. اروح عامله غيره. شوفوا يا جماعه الكيلو طلع معايا كميه قد ايه، ولسه معايا قد ايه. هنشوفوا دلوقتي بقى، هندخلها الفرن كده ونشوف نسويها ازاي. بصوا يا جماعه، ممكن تحطوا ميه وممكن تفرشوا على، تحطوا في الصينيه ديت ورقه سلوفان، ورق اللي هو الالومنيا دوت، بتحطوه بيشيل الدهون كلها. بس انا بحب صراحه كده افضل حاجه بحطها في قلب الفرن زي ما انتم شايفين كده. مولعه دلوقتي الفرن، لازم الفرن يبقى سخن جامد عشان تحطي فيها الصينيه. الكلام ده جامد بقى يا جماعه، شايفين الكلام ده ايه؟ الكلام ده جامد. شايفين الكفته بتاعتنا؟ شايفين؟ بسم الله ما شاء الله، حاجه كده بصوا فخر من الاخر، والله والله فخر من الاخر، حاجه عظيمه جدا جدا جدا. كفته الحاتي بكل تكاتها وتفاصيلها، واقول لكم ايه، حاجه كده جميله تحفه. شايفين كده الكفته بتاعتنا؟ مش قادره اقول لكم، حاجه عظيمه جدا جدا جدا. ايه رايكم؟ ايه رايكم في الكفته بتاعتنا النهارده؟ عظيمه، كفته لذيذه خالص. عايزه اوريكم كده الكفته بتاعتي. شايفين؟ شايفين؟ شايفين الكفته بتاعتنا؟ شايفين عامله ازاي؟ شايفين؟ حاجه كده تحفه خالص، تحفه خالص. عايزه اوريكم الكفته، قلب الكفته عامل ازاي، لذيذ خالص وحاجه كده جميله. يا رب يبقى الفيديو عجبكم، مش تنسوا اللايك وسبسكرايب عشان يوصل لكم كل جديد وجديد، ويا رب اكون بقدر اقدم لكم الجديد والمفيد.